جيعان. بيبي لا تزعل، جوعان اريد غدا. عدا، الله ينصرك على العدا. استغفر الله يا ربي، الهي شو نسوي بحياتي أنا؟ بيبي جوعان اريد اكل. عقل، شو تسوي بالعقل؟ مو غير اريد اتعقل. بيبي يا عقل، اريد اكل زقنبوت. عنكبوت؟ قرصة تكون يا عنكبوت. زمان إذا جعت لو تروح ستة تشوف ستة شكل خمسة. الثلاجة، لو تنتظر ست الحبايب تسوي لك أكل. اتطورت الدنيا وصارت تقدر تتصل بالمطاعم وتطلب دليفري، وأكيد الدنيا بقت تتطور وهسه تقدر تطلب أكلك أونلاين. ويا تطبيق طلباتي جبنا لك أكبر عدد من مطاعم العراق وجمعناها بتليفونك. هذا الحكي الزين. من خلاله راح تشوف أكلات كل مطعم وأسعاره وتطلبها بسهولة وبدون أي أجور إضافية. كل اللي عليك تحمل التطبيق وتحدد مكانك وتطلب الأكل، وراح يوصل بأسرع وقت الباب البيت. وطلباتي انت اختار واحنا نحتار. خل اروح اجيب تليفوني احسن لي. ولك وين تريد؟ انزل تطبيق طلباتي. من جر عباتي؟ اسرائيل جر عباتك، يريد ياخذك وياه، ما ترضين تروحين. ولك تعال تعال، راح وما قال لي شي يريد خطيه.